بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. فصل وشرائط وجوب الجمعة 7 أشياء. الجمعة واجب النت مسفر كوي 7 ናቸው 7 ነገሮች ሲኖሩ ጁምዓ መስገድ ዋጅብ ይሆናል ማለት ነው جمعة يسكون الميم هلا جمعة بفتح الميم في لغة بني تميم هذا كان من قراه حفص قراءة عليه جمعة لو إذا نودي للصلاة في يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله جمعة يمن الجمعة ليش هذا النص اللغات رجعنا جمعة مالت يو بخميس الناس سبت محكري قال لك النيل هم أبي فقهاء واضح هنا المجال لما قال التاكل له هو اليوم الذي بين الخميس والسبت أمسنا عرب محكل أمسنا كلام محكل يالله جمعة يبالات تروح عربوش عروبة يلوك نفر كذا تنستم ثانية العرب يبالون يالا أو تزامل كون كويس لهم عرب يالله روبن راسو أربعاء روبن الوالله ومدمو هو الوالله خميسا حاموسا الوالله يا كتنش سبدك أربعة أنا سبتن سنبت بها أحد وهود بها الغواتشو انتنهم سنتك سلونه معنا من أي وجمعها جمعات وجمع كانت العرب تسميه يوم العروبة سميت بذلك لمن الإسلام وجمعة بلوترة لاجتماع الناس لها وقيل لما جمع في يومها من الخير والفضل ذلك نصبر كتا الكامل الدروس لا تتباصبون وقيل لأنه جمع فيه خلق آدم تتذكر أقالاته يتباصبوا بس أنت لهنا كما ثبت في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال خير يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة ፀሐይ ከወጣችባቸው ቀናቶች ውስጥ በላጩ ጁምዓ ቀን ነው ይላል فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها ولا تقوم الساعة إلا يوم الجمعة آدم بزان كان يتفطروا جنة يقبعون بجمعة كانوا كجنة يوطعون بجمعة كانوا قياما متقومون بجمعة كانوا سبحان الله ورواه مالك وأبو داود وزاد وفيه تيب عليه الله لا أدم رضوان يتكبرون بالذكر وفيه مات وفيه تقوم الساعة وما من دابة إلا وهي مصيخة يوم الجمعة الجمعة قال لي أن أنسسات انقطعت أدامت صار يوم قيامة إحساس الله جو مصيصة ذلك سبحان الله من حين تصبح حتى تطلع الشمس تنقات جمره اسكت هاي موتات درس وشفقا من الساعة إلا الجن والإنس سونا جن بتشان وقبيل لش قطروا دمو من ملكته ولا تنمي بلكه يجي قيامات قطروا وفيه ساعة لا يصادفها عبد مسلم وهو يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه عند مسلم أنا باريا يسجد الله من يلمن يتبكات لونه يجد أمشون لونه دعاء تقبلنا ما بنيته ما يكره ولا يساعد عليه فجمعة كنسل ذو فضائل الله جمعة عندنا ده انتمون ميت وهي بشروطها الآتية فرض عين جمعة ينفسه كف جديتانات على كل مكلف من يوم شريعة الداج يلبت بهنا مسلم كله غير أصحاب الأعذار شريعة ودرسة صوت بالتاسكة يكفر جاحدها جمعة واجب على اللهم بلو ميموجد سو ميكل سو كفرة
كسلام الشرع قيل فرضت بمكة قبل الهجرة وقيل بعدها وهي آكد من الظهر بل هي أفضل الصلوات لمن الله تتباسبوا على جمعة كان لاي لما كم عم نتوقع الصلاة تتباسبوا لنا واجب نقول لنا لا نجي صلاة الجمعة يوم يال لجن جمعة لقمو يال جمعة الراشاتون انت مسجد ما يسا بيتي سجدوا الله مالها لمن شرعت لجمع كلمة المسلمين المسلمون قال عندنا مدرك وتقوية أواصر الأخوة يوندما ما كنتن سنسلت أبك لمدرك والألفة يوديتان وغرس الإيمان القيم الرفيعة في نفوسهم إيمانا بنفسات وسط لمتكل إيمان تكلمه بالتكل إنما ودهونو استيتوچن بسوق الوسط لما تعرفنا وتربية ملكة التقوى يتقوان كهلوتم لما دابرنا تقوى سو ميا دابرو كهلوتم وعبادة ومولاي سبرتا وسطو الله انفرحات يا دابره دم وزجر الناس عن مساوئ الأخلاق كما تحوارياتوچم لما تنتقلنا لما راكنا والابتعاد بهم عنها وكسب الأجر العظيم تلك من دايق البتال والصواب الجزيل من الله وتذكيرهم بشرائع الإسلام الإسلام لم يقاجوشنم ما تقنزل يقنيا الجمعة له الباتم الذي هون مدال مدة عقر توج خير يسموبت مكر يسموبت كسامن تيجي جمعة لكم تلاش مهينون دموچاቸውን የሚያዩበት ይሄ ቀን ሊሆን ይችላል ጁምዓ ከቀረ ይራቀ ነው የሚሄደው እየተዋጠ ወልዒያዝ ቢላህ እንኳን እዚህ ቀርቶ እዛም ሙስሊሙ ዓለም ላይ አንድ ሰው 3 ቀን ጁምዓ ከቀረ ቀልቡ ይዘጋል ብሏል እስላም ከባድ ቅጣት وفي سنن أبي داود يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا عندنا ميلا لينتهين أقوام عن ودعهم الجمع والجماعات أو لا يخالفن الله بين قلوبهم جمعنا جماعان كمتوا متأنتك مراك على اللباتهم وكالكال على اللباتهم ويمدموا الله كالباتهم هكال بيتش في فترة الله جمعوا لما قنيتوا محبان في فترة مراكوا دمو من جامعة إيدان طلعتها جاهلية يسكنبات في ذا لما الذي بذلك مسلمين بشريعتهم ما استوصتوهالن دستورا واحكاما واخلاقا وادابا حقيقاتهم ذنبون سنسرآتهم سنمقبارهم يستوصل وتنفيذا لأوامر الجهاد وتحقيقا لمصالح العامة في الداخل والخارج الأمر معروف والنهي عن المنكر بزنا الرجل وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين كذا قتلوا يوم جمعة ሌሎቹ አርካኖቿና ሽሩጦቿ እንደማንኛውም ሰላት ነው ውዱእ ጠሃራው ኢስቲቅባል ቂብላው ምናምን የሚደገም ነገር የለውም እስካሁን ያለፉት የሰላት አህካሞች በሙሉ ጁምዓ ላይ ተግባራዊ ይሆናሉ ግን እሷን የሚለዩ ደግሞ ነገሮች አሉ የተወሰኑ ነገሮች ዋጅብነታን አንድ ሰው ላይ ዋጅብ ልትሆን ዘንድ መሟላት ያለባቸው ናቸው ሽሩጡ ውጁብ ናቸው ሌሎቹ ደግሞ صحيح ተወዘል ተቀባይነት ይኖራል والاصل في وجوبها الكتاب والسنه والاجماع والقران والسنه باجماع واجب النطاق بالقال قال الله تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فاسعوا الى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون نانتي عمنا تسوتوا وده صلاة تري يتدرج جذي وجمعة ألت وده الله ذكر فتأمن جبيان تواه نشد ذلكم خير لكم يا لنانت يتشالنوا كمثلك አቀሟት ሳንቲም የበለጠ አፍራፊ ተሆኑበታላችሁ
إن كنتم تعلمون የምታውቁ ከሆናችሁ ባይሆን ግን فإذا قضيت الصلاة فانتشروا صلاة ስትፈጸም ከፈለጋችሁ ተበተኑ في الأرض فالله مدر وابتغوا من فضل الله كالله ችሮታን ፈልጉ واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون اللهن በብዛት አወድሱት ትድኑ ዘንድ ይከጀላል ማለት وذروا البيع ማለት ገበያን ተው ማለት ነው አዛን ከተደረገ ጀምሮ ሁለተኛው አዛን ከተደረገ ጀምሮ ሶላቱ እስከሚፈጸም ድረስ ገበያን ለብቻው ያነሳው በጣም የሰው ልብ የምታንጠለጥል እሷ ስለሆነች በእኛ መጣ አልመጣ የስንት ሸጥኩኝ ስትቀርብኝ በዚህም ያልፉ ሰዎች ሸምቱኛል ልቡን ትጥል ይላል እንጂ ሌላ ስራ ቢሆን መተው ነው ያለበት ኪራይ ሊሆን ይችላል ደሞዝተኝነት ሊሆን ይችላል ጉልበት ስራ አይሽ እንግዲህ በጣም ሰዎች ስለሚያንጠለጥል ነው እንጂ ቀልቡን የሚያሻግለው ነገር ሁሉ ወዳ ብሎ ወደዚህ ወደ ሶላት መሄድ አለበት ማለት ነው እንደውም ቀጣዩ አያ ላይ وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها ንግድን ወይም ጫዋታን ካገኙ ያዩ እንደሆነ ወደዛ ይሄዳሉ ሰው ጫዋታ ይወዳል ተቃላይ ሀያታችን ሁሉ ነገር ለሁን ጫዋታ ነው ይላል ፕሌይ الله ይሄንን ያውቃል ለሁን ይወዳል ذلك يقول لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله كان كايو إذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما أنت ذيكم هي الله يونا شكت الشقتال الجزال الشيء اللي وطال كتبال صلاة قضاء الليل على ذلك الدماء ولا يغبخ إلا على ترك واجب وفي صحيح مسلم عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لقوم يتخلفون عن الجمعة لقد هممت أن آمر رجلا يصلي بالناس ثم أحرق على رجال يتخلفون عن الجمعة بيوتهم عند سو جمعهم وصول من يستقل هذا الشيء تجابوا على جمعة ما يمتصوت البيت ما كاتل أصل كل كمال في الوقت شفتوش لا جمعة من يسوش وروى مسلم عن عبد الله بن عمر وأبي هريرة رضي الله عنهم أنهما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على أعواد منبره منبرات شون لا يقوموا كنت نتفرغنا منبرهم على النظر لا يقوموا فينا الجروس المهاجروا لا ينتهين أقوام هنا قدم حديث سانسين برا حديث تنش لفظنا سيسا عن الكرم سوج مكلكل على اللباسو عودعهم الجمعات جمعان كمتو أو لا يختمن الله على قلوبهم ويا الله لبوتاتون يا الشغال ثم لا يكونن من الغافلين كذابوا على كزنقوش هنا الله عجيب غافل مهون راسو كتعاتنا مالا كآخرات كذا مداتو يوم وتبسوا خاتم مهون سلم ما يكلم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة غفلة كبار مشتاق ስለዚህ ከጁማዓ የሚቀሩ ሰዎች አላህ ቀልባቸውን ዘግቶ ጋፊል ይሆናሉ እንደ እንስሳ መኖ ብቻ ይፈልጋሉ ግጦሽ لا يهمهم أمر الجنة والنار يتلق بلانا وروى أبو داود والترمذي والنسائي عن أبي الجعد الضمري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من ترك 3 جمع تهاونا بها طبع الله على قلبه 3 جمعة بسلفن النبي هتالف سو الله لبني الشقبتها إسناده صحيح وروى البخاري عن ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نحن الآخرون السابقون دم فضل وانت ملكت
እኛ አሉ የመሐመድ ኡመት ማለት ነው ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከኋላ የመጣን ግን ቀዳሚዎች ነን እንደ ዘመን ከኋላ ነው የመጣነው ወደ ጀነት ግን ቀድመን እንገባለን ለምን አይከለፋል بيد انهم اوتوا الكتاب من قبلنا ነገር ግን ይሁዳና ነሳራዎች ከኛ በፊት ኪታብ ተሰጥቷል የነሱ ጋር ግን እንቀርባቸዋለን ለምን ثم هذا يومهم الذي فرض عليهم ይሄ ዛሬው ቀን እነሱ ላይ ግዳጅ ተጥሎ የነበረው ይሄ ቀን ነው ይሁዶች ጁምዓ ቀን ስገዱ ሲባሉ ቅዳሜ ቢሆን ሰዓት ያልቸገራቸው እንደዚህ አይነት አመል አለባቸው ላመረዱ ሲባሉ ቁመቷ ወርዷ መልኳ ከራው አሁን ጥያቄ ጠየቁ ادعوا لنا ربك يبين لنا ما لونها ادعوا لنا ربك يبين لنا ما هي እንደዛ ሲሉ ጊዜ ማይገኝ ወስፍ ከባድ ወስፍ አመጣባቸው አላህ فشدد الله عليه ይላል ኢብኑ አባስ አሁን ጁምዓ ስገዱ ሲባሉ እሺ ብለው ኖሮ እንደኛ ጁምዓ ለ30 ደቂቃ መታልቅ ተሆነላቸው ነበር ቅዳሜ ሲሉ ጊዜ እንግዳው ቅዳሜ ቀን ምንም ነገር አሰሩ ማለት ነው ከዛ በቅዳሜ የተነሳ ስንት ወደ ዝንጀሮና ወደ አሳማ የተቀየሩ ሁሉ አሉ يوم محمد صلى الله عليه وسلم قال سيبالو الشاي صحابات سمعنا وعصينا له ثم هذا يومهم الذي فرض عليهم فاختلفوا فيه فهدانا الله عندنا الله مران فالناس لنا تبع وذكن أبوالا من يطف اليهود غدا والنصارى بعد غد نصارى وجدموا هدى يعني يهود وجن دامين مالين فروى النسائي عن حفصة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رواح الجمعة واجب على كل محتلم وده جمعة مهد من يوم أكاد مسألة يدرس مسلم لا جديتانا قال النبي اسمه رسالة شرط مسلم وقد أجمع العلماء على وجوبها وتناقلوها خلفا عن سلف نقل تواتر فحصل فيها الإجماعان القولي والعملي طيب واجب تهون ዘንድ መሟላት ያለባቸው ሸርጦች አሉ አንደኛው الاسلام ሙስሊም መሆን አለበት ማንኛውም የእስልምና ግዳጅ በአንድ ሰው ላይ ዋጅብ የሚሆነው ሲሰልም ነው وجوب اداء ማለት ነው ተፈጸም አለበት የሚባለው ስለዚህ ይጠየቃል والبلوغ አካለ መጠን መድረስ አለበት والعقل ጤናማ አእምሮ ያለው መሆን አለበት والحريه ከባርነት ነፃ መሆን አለበት የሰው ባርነት ጫንቃ ላይ ያረፈ ሰው ነፃ ሆኖ እንደፈለገ መሄድ ስለማይችል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ቀለል አደረገለት ህጉ والذكوره ወንድ መሆን አለበት ሴትም መስገድ ይችላል ጁምዓ ግን ግዳጅ የለባቸውም ምክንያቱም ቤት ውስጥ ያለው እነሱ በመራቃቸው የሚጎዱ አቅመቢስ ህፃናት ይኖራሉ የዛን ህይወት ማትረፍ ትልቅ ስራ ስለሆነ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ሩህሳ ሰጣቸው والصحة ጤነኛ መሆን አለበት በሽተኛ ከሆነ ይዳይፋል والاستيطان ባገር ነዋሪ መሆን አለበት ሙሳፊር ከሆነ ግዳጅ የለበት ከተመቸው ሙስሊሞች ጋር ቢሰምት ሰይ ካልተመቸው ደግሞ እንገደኛ ነው فالصلاة ምንድነው روى أبو داود بإسناد صحيح عن طارق بن شهاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة جمعة قديتانو تجبينو وما ننيو مسلم له بجماعة ومسجد اللبس إلا 4 أردت وجهكو عبد مملوك أو امرأة أو صبي أو مريض لكن قال أبو داود طارق بن الشهاب رأى النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسمع وأجاب النووي بأنه لا يقدح في صحة الحديث لأنه غايته أن يكون مرسل صحابي وهو حجة عند الأصحاب
وصححه الألباني وغير ذلك.